حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله بخير. طبعا حبايب قلبي، اسف على الانقطاع، والله كانت عندي دراسة ومشغول، وان شاء الله راح ارجع وياكم. طبعا حبايب قلبي، اليوم الحلقة تحدي انا وصديقي حمود، تحدي الاندومي. طبعا حبايب قلبي، خلينا نجيب الاندومي واجيكم. طبعا حبايب قلبي، مثل ما تشوفون جبنا الاندومي. طبعا يلا، واحد. كان تكارس لي كارس. حبيبي، كان عندي وزان، انا اوزن لك. لا، اياه. واحد. صح الماي. واحد. لا، بس. عفوا، واحد. ما يصير، ما يصير. ثلاثة. طبعا حبايب قلبي، رجعنا لكم بعد ما فاز علي هذا القزم. طبعا بسؤالك عمي، وراح ينطيني اثنين لو خيروك، وانا طبعا اختار واحد من عندهم. طبعا يلا خيرنا وخلنا نشوف. الاختيار الاول: تنزع هدومك وبرا وذب عليك ماي بار. الثاني. بار الثلج. الثاني خلاص. الثاني طق على راسك بيضة. على راسي بيض احسن. اختار واحد، بيضة، متفقين؟ بيضة، متفقين. طبعا حبايب قلب، هاي البيضة هاي كبيرة. ما يخالف، تجيب. انا اطقها فوق راسي. هي الطقه، بس شو اسمه، واخر وقف وقف. هنا، ما يخالف ما يخالف، هنا. والله. طبعا يلا خلنا نقعد لك، هذا راح تذبحني. اخر ابو عشاس. يلا. بسم الله الرحمن الرحيم. واحد. يعطيك يا بعد واحدة، يلا فوق فوق، بعدنا بعدنا. كاف كاف. بعدنا بعدنا. هذا شامبو. بعدنا. هذا شامبو. بعدنا. طبعا حبايب قلبي، اذا عجبكم المقطع لا تنسون like واشتراك، وطبعا كتبوا لنا تحديات اقوى، وان شاء الله كل جمعه نختار تحدي قوي ونسوي. بعد السلامه.